محله، صدقني مش عم سيركم ولا عم راوغ ولا اي شيء. انا تونس غالي كثير على قلبي، ولي زمان ما شفتكم وما شفتوني وما سمعتكم صوتي، فهيدي اجتني surprise على طبق من ذهب، حتى اغلى من الذهب. شو اغلى من الذهب؟ لطفي بوشناق. انا جاي كرمال احلى ديو انعمل بتاريخ الفن العربي التونسي، هي العين اللي ما تشوفكش، اللي تعلمت بالمدارس، اللي تعلمت، يعني انا قلت لهم تراب الشوارع بتونس بتغني العين اللي ما تشوفكش. وإذ بتفاجأ بكل العالم العربي، كبار المطربين بالعالم العربي والخليج العربي كله عم بيغني العين ما تشوفكش. فاجتنا هلا هالمفاجأة الجميلة وهالدعوة الكريمة لنفرجيهم انه نحن هو بالاحرى لطفي بوشناق هو اساس العين اللي ما تشوفكش، وانا كان لي الشرف اني شاركه فيه. شكرا شكرا، thank you.